بسم الله الرحمن الرحيم. درس تالت في الالجبرا. type of the two roots. اي quadratic equation بنحلها بتطلع اجابتين. لو عايزين نعرف نوع الاجابتين دول، عند قاعدة بتقول ان في حاجة اسمها discriminant، هو الجزء اللي تحت الروت في الجنرال فورمولا. لو انت فاكر الجنرال فورمولا اللي هي نيجاتيف بي بوزيتيف اور نيجاتيف روت بي سكوير ماينس 4 اي سي اوفر 2 اي، الجزء بتاع بي سكوير ماينس 4 اي سي ده اسمه discriminant، هو المسؤول عن ان يحدد لي نوع الروت اللي هيطلع. الجزء ده ليه 3 قيم، ممكن يطلع بوزيتيف اكبر من 0، ممكن يطلع ايكوال 0، ممكن يطلع نيجاتيف اقل من 0. اذا طلع بوزيتيف اكبر من 0 يبقى انا عندي 2 different real roots، يبقى انا بتكلم على ان التو roots real بس different مش زي بعض. لو طلع equal 0 يبقى انا بتكلم على 2 equal real roots، 2 روت زي بعض. اخر حاجة لو طلع نيجاتيف 2 complex conjugate roots، 2 روت بس من الكومبلكس نمبر. وبالتالي لو عايزين نحدد التايب اوف روت لازم هنشتغل على القانون ده. طيب ابتدى بعد كده يقول لي طيب الافضل اقول كلمة ريل ولا ابدلها بكلمة راشونال؟ الراشونال نمبر، هل اشيل كلمة ريل واحط كلمة راشونال الافضل ولا تفضل ريل؟ قال الافضل لو انت قدرت تحولها راشونال هيبقى افضل، لان الراشونال اصغر ست اقل من الريل، فبقى محدد نوع الروت اكتر. طب هل ينفع اشيل كلمة ريل واحط كلمة راشونال؟ قال لي ينفع بس بشرطين. الشرط الاول ان قيمة الاي والبي والسي تبقى راشونال نمبر موجودة جوه الكيو. تاني حاجة ان قيمة البي سكوير ماينس 4 اي سي الديسكريمنت اللي انا بحسبه لازم يطلع بيرفكت سكوير. بيرفكت سكوير يعني رقم لسكوير روت. اذا لو انا عايز اقول 2 equal rational root او 2 different rational root لازم الشرطين دول كمان يتحققوا. فكل الشغل بتاعنا في الدرس ده على الجزئية دي، ازاي احدد التايب اوف روتس من غير ما احل الايكويشن. نشوف الامثلة اللي كانت ممكن تيجي على الكلام دوت. example number 1 عندنا بيقول لي if the two roots of the equation 3x power 2 minus 6x plus m equal 0، بيقول لي ان التو روتس equal find قيمة m. طب هو اداني الشرط ده عشان اقول ان b سكوير ماينس 4 ac مادام التو روت equal يبقى لازم ده يطلع بزيرو. طب ال a هنا ب 3، ال b هنا بنيجاتيف 6، والسي هنا بام. دي سكوير هنا هتبقى 36 ماينس 4 في 3 في ام، الكلام ده ايكوال 0. 36 ماينس 12 ام ايكوال 0، هنودي 12 ام من الناحية التانية يبقى 12 ام ايكوال 36، يبقى الام ايكوال 3، يبقى الاختيار بتاعي هتبقى ام ايكوال 3. السؤال التاني عندنا if the two root of the equation x power 2 minus 3x plus 2 plus 1 over m equal 0، بيقول لي two roots are equal. two roots equal يبقى ال a equal 1، ال b equal negative 3، ال c equal 2 plus 1 over m. طب برضو قال لي ال two roots equal يعني ال b power 2 minus 4ac لازم يطلع بزيرو، b power 2 هتبقى ب 9، 4 في الاي مش لازم تتكتب لانها ب1، في السي اللي هي 2 بلس 1 اوفر ام، الكلام ده ايكوال 0. 9 نيجاتيف 4 في 2 هتطلع نيجاتيف 8، نيجاتيف 4 في 1 على ام هتبقى نيجاتيف 4 على ام، الكلام ده ايكوال 0. 9 ماينس 8 ب1، وال4 ام هتروح الناحية التانية تبقى بالبوزيتيف، هنضرب سي دول يبقى الام ايكوال 4. السؤال التالت if the two roots of the equation 81x power 2 minus 36x plus m equal 0، برضو بيقول ان التو roots equal. برضو ال a هنا ب 81، ال b هنا negative 36، ال c هنا ب m. نفس القاعدة b power 2 minus 4ac مادام التو roots equal يبقى دي بقت equal 0. b power 2 هتبقى negative 36 power 2
النيجاتيف كده كده هتتشال. 4 تايم 81 تايم ام، الكلام ده ايكوال 0. هنعدده للناحية التانية. 36 باور 2 ايكوال 4 في 81 ام. يبقى عشان اجيب الام هعمل 36 باور 2 اوفر 4 تايم 81. طبعا ساعتها هتحسبها بالكالكوليتر. دي ادي هتطلع تقريبا اجابة ايكوال 4. السؤال الرابع. if the two roots of the equation x power 2 plus 4x plus m equal 0 are real and different. بيقول لي ان two roots different يعني b power 2 minus 4ac لازم تطلع اكبر من الزيرو. طب ال a هنا ب1، ال b ب4 وال c بm. لما بعوض 4 باور 2 بقت 16 ماينس 4 تايم ال a مش لازم تتكتب تايم ال c اللي هي بm، ده اكبر من الزيرو. يبقى 16 بيجر ذان ال 4 ام هتروح الناحية التانية تبقى بوزيتيف ديفايدد 4 تبقى 4 بيجر ذان ام او ام اصغر من 4، يعني من اول نيجاتيف انفينيت لحد 4. يبقى الاجابة من نيجاتيف انفينيت لحد 4 اوبن لان معهاش ايكوال. سؤال نمبر 5 بنفس الفكرة. if the two roots of the equation mx power 2 minus 8x plus 16 equal 0 complex يعني ال b square minus 4ac لازم تطلع اصغر من 0 بالنيجاتيف. ال a هنا ب m، ال b بنيجاتيف 8 وال c equal 16. b square هتبقى نيجاتيف 8 باور 2 64 minus 4 تايم m تايم c ب 16 اصغر من 0. 64 ودول تايم بعض هتطلع 64 ام اصغر من 0، تعدي الناحية التانية. 64 اصغر من 64 ام divided 64 تبقى 1 smaller than m، يعني من اول 1 open m اكبر من 1 يبقى لحد infinite. السؤال اللي بعده find the type of the two roots of the equation 6x power 2 minus 19x plus 35 equal 0. طيب type of the two root ال a هنا ب 6، ال b negative 19، ال c ب 35. هنطبق في قانون b square minus 4ac 19 باور 2 minus 4ac 19 باور 2 هتطلع equal 361 minus 4 times 6 times 35. 361 minus 4 times 6 times 35 equal 840 minus ما بينهم 361 minus 840 هتطلع نيجاتيف 479. ودام طلع الرقم بالنيجاتيف يبقى دول كومبلكس كونجيجيت روت. السؤال اللي بعده نمبر 7 find if the two roots of the equation x power 2 equal m plus 2. بيقول لي real and different يعني b square minus 4ac لازم تطلع اكبر من 0. لازم اظبط الايكويشن دي. هدخل الاكس الام الناحيه الثانيه نيجاتيف m minus 2 equal 0. ال a هو الكوفيشن اوف x باور 2 ب 1، ال b هو الكوفيشن اوف x وما عنديش x هنا فتبقى ب0، والc الابسوليوت ترم نيجاتيف m minus 2. b باور 2 هتبقى 0 minus 4 تايم ال a ب 1 تايم ال c نيجاتيف m minus 2. الكلام ده اكبر من الزيرو. نيجاتيف 4 في نيجاتيف m هتطلع 4m، نيجاتيف 4 في نيجاتيف 2 هتبقى بلس 8 اكبر من الزيرو. 4m بيجر زائد نيجاتيف 8 يبقى الام بيجر زائد نيجاتيف 2. اذا من اول نيجاتيف 2 لحد انفينيت هتبقى هي دي الاجابه بتاعتي. السؤال اللي بعده نمبر 8 find the type of the two root 3x power 2 plus 10x minus 4 equal 0. ال a ب 3، ال b ب 10، ال c بنيجاتيف 4
هنطبق برضو في قانون بي سكوير ماينس 4 اي سي. بي سكوير هتبقى 100 ماينس 4 في 3 في نيجاتيف 4، يعني هتبقى 100 بلس 48 هتطلع 148. رقم بوزيتيف يبقى 2 different real roots لحد دلوقتي. طب ينفع تتحول لراشونال؟ ال A belong to Q صح، ال B belong to Q صح، وال C belong to Q صح. الشرط الأول اتحقق، لكن الشرط التاني ده مش بيرفكت سكوير. ال 148 ده مش بيرفكت سكوير، وبالتالي ما اقدرش احولها ل 2 different rational root، وهتبقى نهاية المسألة ان هي 2 different real root. سؤال نمبر 9 برضو if the two roots of the equation 18x power 2 minus mx plus 8 equal 0، بيقول لي دول equal يعني b باور 2 minus 4ac لازم تطلع بزيرو. ال a هنا ب 18، ال b بنيجاتيف m، وال c equal 8. b سكوير هتبقى m سكوير والنيجاتيف هتتشال minus 4 تايم a اللي هي ب 18 تايم c اللي هي ب 8 equal 0. m باور 2 دول هيروحوا الناحية التانية، 4 تايم 18 تايم 8، 4 تايم 18 تايم 8 هتطلع 576. الام هاخد سكور روت للكلام دوت، سكور روت هتبقى الإجابة بوزيتيف أو نيجاتيف 24. سؤال نمبر 10 find type of the two root 2x plus 1 equal 5 على x minus 3. هضرب سيزر تبقى 2x plus 1 في x minus 3 equal 5. هنفك ده 2x في x 2x باور 2، 2x في 3 نيجاتيف 6x، 1 في x بx، 1 في نيجاتيف 3 بنيجاتيف 3، وهنعدي كمان ال 5 جوه نيجاتيف 5 equal 0. يعني 2x سكوير الاتنين دول مع بعض نيجاتيف 5x، الاتنين دول مع بعض نيجاتيف 8 equal 0. بقت ال a equal 2، ال b equal نيجاتيف 5، وال c equal نيجاتيف 8. طبق في قانون b سكوير ماينس 4ac. b سكوير هتبقى 25 ماينس 4 في 2 في نيجاتيف 8، يبقى بقت 25 ودي بقت بلس 64، هتطلع الإجابة 89. 89 رقم بوزيتيف، يبقى 2 different لحد دلوقتي real roots. طب ينفع نحول كلمة real لراشونال؟ نشوف ال A وال B وال C. ده belong to Q الشرط اتحقق، ده belong to Q الشرط اتحقق، وده belong to Q الشرط اتحقق. ال B سكوير ماينس 4AC هل ده بيرفكت سكوير لسكوير روت؟ لأ، يبقى هتفضل 2 different real root مش هقدر أحولها. السؤال اللي بعده find the type of the two roots اللي هو نمبر 11. مديني x minus 1 x minus 7 equal 2 x minus 3 في x minus 4. هنفك ده x في x ب x باور 2 نيجاتيف 7x، وبعد كده نيجاتيف x بلس 7. هنفك البراكتين تانيين x باور 2 نيجاتيف 4x نيجاتيف 3x بلس 12. هنضرب ال 2 في البراكت، دي x باور 2 ودي نيجاتيف 8x بلس 7. هنضرب ال 2 هنا تبقى 2x باور 2 ماينس 8x ماينس 6x بلس 24. في حاجات تتجمع، x باور 2 ماينس 8x بلس 7 equal 2x باور 2 ماينس 14x دول هيتجمعوا مع بعض بلس 24. هنعدي الناحية التانية تبقى دي x باور 2، هنعدي الناحية التانية تبقى نيجاتيف 6x، هنعدي الناحية التانية تبقى نيجاتيف تبقى بوزيتيف 17. ال A بقت ب1، ال B بقت نيجاتيف 6، وال C بقت 17. B سكوير ماينس 4AC. B سكوير هتبقى 36 ماينس 4 في A ب1 مش لازم تتكتب في 17، يعني هتبقى 36 ماينس 4 في 17 هتطلع 68. هتطلع الإشارة في الآخر بالنيجاتيف، يبقى دول كومبلكس روت. السؤال اللي بعده نمبر 12. A و B rational number prove that إن الإيكويجن x باور 2 minus 2 a باور 3x plus a باور 6 minus b باور 6 equal 0. اثبت إن دي are
راشونال. عشان اثبت ان الروت ار راشونال لازم اثبت ان بي باور 2 ماينس 4 اي سي عبارة عن بيرفكت سكوير. تعال نشوف الكوفيشن اوف اكس باور 2 الاي ب1، كوفيشن اوف اكس اللي هو البي نيجاتيف 2 اي باور 3، السي هو الابسوليوت تيرم اي باور 6 ماينس بي باور 6. الاي بيلونج تو كيو والبي بيلونج تو كيو والسي بيلونج تو كيو، لان هو قايل لي اساسا ان الاي والبي راشونال نمبر. طب نطبق في الجزء الثاني في القانون، بي باور 2 ماينس 4 اي سي، بي باور 2 هتبقى نيجاتيف 2 اي باور 3 اول باور 2 ماينس 4 تايم الاي مش لازم تتكتب تايم السي اي باور 6 ماينس بي باور 6. باور 2 بيشيل النيجاتيف وتبقى دي 4 اي باور 6، دي هتتضرب هنا تبقى 4 اي باور 6، هتتضرب هنا تبقى بوزيتيف 4 بي باور 6. الاتنين دول هيتشالوا مع بعض تطلع الاجابه 4 بي باور 6. هل دي بيرفكت سكوير؟ اه بيرفكت سكوير، لان اقدر اجيب لها السكوير روت، سكوير روت 4 ب 2 وسكوير روت بي باور 6 بي باور 3. اذا الشرطين اتحققوا ان الاي والبي والسي بيلونج تو كيو، والديسكريمنانت اللي هو البي سكوير ماينس 4 اي سي طلع بيرفكت سكوير، then التو روتس لازم يطلعوا ار راشونال. سؤال نمبر 13 برضو ال و ام ار راشونال نمبر، prove that ال x باور 2 بلس ال ماينس ام في x ماينس ام equal 0 ار راشونال. ال a هنا ب ال، ال b ب ال ماينس ام والسي بنيجاتيف ام. ده بيلونج تو كيو هو اللي قايل، ده بيلونج تو كيو، ده بيلونج تو كيو هو اللي قايل ان ال والام راشونال. طب بي سكوير ماينس 4 اي سي، بي سكوير هتبقى ال ماينس ام باور 2 ماينس 4 في ايه في سي بنيجاتيف ام، دي هتطلع ال باور 2 الاول في التاني في 2 نيجاتيف 2 ال ام، تاني باور 2 ام باور 2، ودول كده هتطلع بوزيتيف 4 ال ام. دي هتتعمل مع دي تبقى ال باور 2 بلس 2 ال ام بلس ام باور 2، دي اقدر احولها لبراكت باور 2 ال بلس ام اول باور 2 هتلاقي هي دي. اذا هي طلعت بيرفكت سكوير، لان اي براكت باور 2 يعتبر بيرفكت سكوير عشان ليه سكوير روت. اذا التو روتس ار راشونال، برضو تحققوا الشرطين بتوع الراشونال روت. سؤال نمبر 14 x باور 2 بلس ام x بلس ام equal 1، بيقول لي برضه اثبت ان هما ار راشونال. طب لازم ال1 يخش جوه، يبقى x باور 2 بلس ام x بلس ام ماينس 1 equal 0، يعني ال a ب1 ال b بام ال c بام ماينس 1. b سكوير ماينس 4 ac، طبعا ده بيلونج تو كيو، ده بيلونج تو كيو هو اللي قايل، ده بيلونج تو كيو، الشرط الاول موجود. الشرط التاني بي سكوير هتبقى ام سكوير ماينس 4 تايم الاي هتتشال تايم السي اللي هي ام ماينس 1، لما اضرب هتبقى ام سكوير ماينس 4 ام بلس 4، دي اقدر احولها لبراكت باور 2 ام ماينس 2، لو فكيت دي هلاقيها هي نفسها اللي فوق، وبالتالي اي براكت باور 2 اقدر اعتبره بيرفكت سكوير، وبالتالي اذا التو روتس ار راشونال. نفس الفكرة كلها بيحاول يوصلني ازاي اثبت ان التو روت اللي هيطلعوا ضمن الراشونال نمبر. السؤال اللي بعده، السؤال اللي بعده نمبر 15. هو في غلطة عندكم المفروض تتعدل، هي ام بلس 1 اكس باور 2 ماينس 2 ام اكس بلس ام equal 0. بيقول لي بروف ذات ان التو روتس هاز نو ريل روت، هاز نو ريل روت يعني المفروض اثبت ان هما كومبلكس، وعشان اثبت ان هما كومبلكس يبقى عايز اثبت ان بي باور 2 ماينس 4 اي سي اصغر من الزيرو. الاي هنا اللي هي ام بلس 1، البي هنا اللي هي نيجاتيف 2 ام، والسي هنا اللي هي بام. بي سكوير ماينس 4 اي سي، بي سكوير هتبقى نيجاتيف 2 ام باور 2 ماينس 4 في اي اللي هي ام بلس 1 في سي اللي هي بام. النيجاتيف بتتشال وتبقى دي 4 ام باور 2، نيجاتيف 4 في ام بلس 1 في ام، هضرب 4 في ام الاول فهتبقى 4 ام مضروبه في ام بلس 1.
لما اضرب دي زي ما هي، دي تتضرب تبقى 4m سكوير بالنيجاتيف، وتتضرب هنا نيجاتيف 4m. الاتنين دول هيتشالوا مع بعض، تطلع الإجابة نيجاتيف 4m، وبالتالي الإجابة نيجاتيف، يبقى has no real root أو complex conjugate roots. آخر سؤال اللي هو نمبر 16. prove that in for all value of a and b x minus a في x minus b equal 5. عايز يثبت ان التو روتس are real يعني عايز اثبت ان b سكوير minus 4ac يا اما اكبر من 0 يا اما equal 0، ميطلعش اصغر من الزيرو يعني. طب لازم افك الاول x في x باكس باور 2، x في b هتبقى x b، a في x هتبقى ax، و a في b هتبقى ab، وهعدل 5 الناحية التانية هتبقى equal 0. coefficient of x باور 2 1. coefficient of x هيبقى نيجاتيف b نيجاتيف a دول اللي جنب الاكس، والسي الابسوليوت ترم هيبقى a b ماينس 5. قانون b باور 2 ماينس 4ac. b باور 2 هتبقى نيجاتيف b ماينس a اول باور 2 ماينس 4 في a في c، a ب 1 فالسي هتطلع a b ماينس 5. لما نضرب الكلام دوت، الاول في نفسه هتطلع b سكوير، والتاني في نفسه هتطلع a سكوير، والاول في التاني في 2 هتطلع 2ab. نيجاتيف 4 في اي بي تطلع نيجاتيف 4 اي بي، ونيجاتيف 4 في 5 هتطلع ببوزيتيف 20. الاتنين دول مع بعض يتعملوا هتطلع بي سكوير ماينس 2 اي بي بلس اي سكوير، وادي بلس 20. التلاتة دول مع بعض ليهم فاكتورايز، اقدر اعملهم بي ماينس اي باور 2 وبلس 20. طب الناتج ده اي براكت باور 2 الناتج بتاعه بوزيتيف او زيرو. طب هعمل له بلس 20 يبقى الاجابه لازم هتطلع بوزيتيف، اذا الناتج ده لازم هيطلع في الاخر بوزيتيف، وبالتالي قيمه البي سكوير ماينس 4 اي سي طلعت بوزيتيف، يبقى لازم التو روتس هيطلعوا ديفرنت ريل روتس. هو كان عايز يثبت ان هما ريل روتس، وبالتالي احنا كده اثبتنا الاجابه، لان مستحيل الرقم ده يطلع بالنيجاتيف. ده كان السؤال الأخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.